السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في هذا الفيديو الجديد. الفيديو بغيت نحضر فيه هذه الحلوة هذه كيف كتشوفوا. الصراحة كتجي زوينة غير بجوج مكونات وكتجي لذيذة وبنينه ودغيا كتوجد في اخر لحظة تصايبيها، ما كطيب ما والو، غير هكا كتحضريها وديريها في هكا كويغطات وكتقدميها. الصراحة كتجي لذيذة وزوينه. نخليكم مع هذا المقادير، خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. صراحة كتجي زوينة ولذيذه وسهلة، يعني ما فيهاش شي حاجة صعيبة، دغيا كتصايبيها. خليكم مع المقادير. والمقادير اللي غنحتاج لهاد الحلوة اللي هما هادو كيف.